السلام عليكم ورحمة الله. معكم أخوكم مبدع مباشرة من دار الحمام، هذا ال loft الجديد بمدينة مكناس اللي كنتو كتشوفوه في صفحة الولاعة في مكناس، كنا تنعرفوا به يعني قريبا غادي يكون واحد ال loft، والحمد لله اكتملت الأشغال ديال ال loft وغادي نقدموا لكم ال loft. زيد على بركة الله، بسم الله. نبداو من هنا، هنا غادي ندوزو لبلاصة هنا couloir، بلاصة الكورة ان شاء الله. نتوما كما كتشوفوا يعني loft في المستوى، مازال غادي يتزادوا الكورة هنا. كاين l'aération، زيد هنا الفوق كاين التهويه، زيد الحق هذا بلاصة الكره. ندوزو بلاصة الاناث. هانتوما كما كتشوفوا loft مستوى عالي، يعني حمامه تكون صحة جيدة في ال loft. هذه بلاصة الاناث، هما غادي يديروا les perchoirs. هادو اول فراخ هي باش هادو اول فراخ تيطيروا عند السي في دار الحمام ان شاء الله راه تيفرخ. حنا يعني كما كتشوفوا loft ممتاز غاية الروعة ومازال غادي يتطور ان شاء الله. هنا مرحبا بكم معنا في loft ديال الانتاج ما شاء الله. هذا السجله ديال الانتاج، حمام خدا الحق، حمام في المستوى تبارك الله. من بعد غادي نوليو نعرفوكم بهذا الحمام. هانتوما كما كتشوفوا هضرنا هذا ديال شي النجاره، كتشوفوا الحمام الكره داكشي في المستوى. هنا بلاصة الفراخ ان شاء الله. من بعد مثالي الحمام، هانتوما ها الفياكر. من بعد ما يسالي الحمام الفراخ غادي نفرقو. زيد معايا بزاف، غادي يتفرق ال production هنا كاين يجلسو متاوي والذكورة غادي يجلسو لهيه ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا يعني حمام في مستوى جيد، loft جديد في مدينة مكناس في واحد الموقع طبيعي اللي هو زوين، وغادي نقدموا لكم صاحب ال loft سي زيد سي عبد الحق. السلام عليكم، تنشكر السيد على الزيارة ديالو هنايا، الفضل ديالو باش حققنا هذا ال loft، لانه هو من اول الناس اللي ساعدوني باش نبني هذا ال loft والمعلومات اللي عطاني، وكذلك حتى الحمام اللي خدينا بالفضل ديالو هو، وتنشكرو على الهدية اللي هدا لي هو، عطاني واحد الجوجه ديال السلالة ممتازة هدا لي. شكرا سي دريس، ومرحبا باي واحد بغى شي معلومة يعني على كي درنا بنينا هذا ال loft ولا l'aération ديالو ولا la ventilation ديالو، حنا موجودين. ما يتصل بالسي دريس، حنا اللي بهذا الحمام هذا نعاونه، ما كاين حتى شي مشكل، وشكرا لكم. سي عبد الحق، الاسم الكامل عطينا، انا عرفت سميتي عبد الحق بالمليح. ان شاء الله تكون في اتحاد مكناس ان شاء الله الموسم القادم، constateur ان شاء الله. ان شاء الله بالحمام غادي تسابق، الله يسخر لك، امين. نطلبوا لك من الله ربي يسخر لك، ويعني صراحة loft في المستوى ومازال غادي يكونوا تحسينات ان شاء الله. كما كتشوفوا loft يعني يا سلام، انا ظهرني شخصيا، وتمنوا من الله ربي يسخر. هانتوما نيمات، سير على بركة الله. هنا كما قلنا باش يفرق الحميمات غادي يولي كل يعني الذكورة بوحدهم والنتاوي بوحدهم فاش يتسالى التفراخ. وتبارك الله. زيد السي عبد الحق شي كلمة. سي عبد الحق شنو اللي استعملتيها يعني التهويه؟ التهويه هو c'est un système d'aération hollandais، يعني كاين عندنا السجنه orientée est sud-est. يعني ال meilleure orientation اللي يمكن لها تكون le sud-est، يعني النهار كامل الشجنه يعني مشمشه، وعندنا واحد l'ouverture من فوق هذا الخشب هذا اللي تشوفوا، عندنا une ouverture ouest nord يعني ال contraire، وعندنا وحده ديال le nord من اللور، يعني من فوق هذا الخشب يعني راه الهواء، يعني راه كاينه واحد التهويه اللي هي، وهادو شكل des chapeaux اللي تيعيطوا لهم الناس des chapeaux pour l'extraction ديال كاين واحد l'échange ديال الهواء و l'extraction ديال l'air من فوق هذا الشيء هذا. زدنا واحد les ventilateurs extracteurs هما اللي تشوفوا هنا، هاد les extracteurs باش يخرجوا، باش يهووا شوية الشجنه، و même temps يخرجوا لا كاين شي غبرة ولا هذاك تتخرج الفوق لهذا الخشب اللي هو يعني من الفوق محلول. وهاد les extracteurs خدامين بواحد ال système de rotateur بالساعة تيخدم، يعني حنا اللي تنريغلو الساعة باش يخدم. تبارك الله، تبارك الله عليك السي عبد الحق. الله يبارك فيك. الله يسخر لك. انا هي التلميذ ديالك اسيدي. انت هو الاستاذ ديالي دابا. الله يسخر لك. هانتوما كما كتشوفوا ال couloir، وكنتمنى من اي واحد شاف هذا الفيديو يبارطاجي ويتابونا في la chaîne، اللي يعني هانتوما مازال تشوفوا الاشغال راه مازال خدامه كما كتشوفوا. السجنه في غاية الروعة، نتمنوا من الله التوفيق. خرجوا هانتوما نقبطوها على برا باش كلها ياخذ فكرة. نعم واخا طلق دوك الحميمات، يعني السي عبد الحق راه اول شنيبرات طيرهم هادو، هما هادو 5 ولا 6 ديال الفراخ. هانتوما كما كتشوف هنا كنظن حتى الحمام ما غاديش يدير retard في ال déclaration، غادي يهبط يقلب على سبوتنيك منين يدخل. ما شاء الله. وجدوا راسكم الدراري ديال الاتحاد، راه كاين واحد المنافس ان شاء الله راه قادم. غادي نتولوا معاكم. انت غير تولى لا تكون الكلمة هنا. سبوتنيك منين يبدا؟ سبوتنيك اييه سير على بركة الله. حنا رجع سي عبد الحق، انتم كيف كتشوفوا الموقع فين جاي هاد ال loft. الطبيعة هادشي كيبغي الحال، يعني ما شاء الله les lofts في المستوى، الموقع في المستوى، النتائج ان شاء الله نتمناو من الله تكون في المستوى حتى هي. هانتوما واخ بين يعني plafond وخاوي، واه فوق ال plafond خاوي، ودير التهويه من الفوق. هذه ديال الماء، يعني الماء اللي كيطيح كيتجمع وكيمشي لهيه. هانتوما نتبعوا معكم حاجة بحاجة. يعني loft صراحة تصميم تيخرج الماء تيخوي هنايا. هنا كاين التهويه يعني اللي فوق ال plafond ديالو. كاين من هنا شحال داير هنا سي عبد الحق؟ 5. ومن هنا شحال داير؟ 5. ومن الفوق كاين 3 ب l'autre côté. الفوق اللي هنا كل وحده فيها 2. تبارك الله. يعني التهويه دايرة هنا، التهويه اللي غادي من هنا تيخرج من هنا، واللي تيدخل من اللور تيخرج من هنا. تبارك الله تبارك الله. تيخرج من هنا. تيخرج من هنا. هنا بالنسبة للدراري اللي يقول coulisse راه فوق ال plafond الخوت، راه هادشي اللي كاين هنايا ملي تيخرج راه فوق ال plafond ديال الحمام، يعني الحمام راه مسدود، يعني هذيك الغبرة كتخرج. وهادشي اللي كاين ما شاء الله. نتمنى من الله الماء، هانتوما كتشوفوا الماء تيقطر تيخرج من هنا تيكب هنايا. نتمناو من الله الخير. ما شاء الله، اللهم بارك. الله يسخر اخويا عبد الحق. حميمه تفريخات ديال السي عبد الحق حتى هما راه تيستعدوا للموسم القادم ان شاء الله. الله يسخر لك. شي كلمة في الختام قبل ما نختموا الفيديو سي عبد الحق؟ سيدي نشكرك اول حاجة. مرحبا. زعما واخا نعيا ما نشكرك، زعما ما عرفتش كيدير نشكرك، لان اول واحد اللي لقيته قدامي هو دريس بومدي. اتصلت به، عرفتو par فيسبوك، واتصلت به وجيتي واستقبلتي عندك وعاونتيني. حتى حققنا هذا الشيء هذا، تنشكرك. الحمد لله. ودابا الحمد لله حنايا معكم، وغادي نشوفوا نزيدوا شوية بالولاعه في مدينة مكناس. حنا مع الاخوان كاع كاملين، ماشي الهدف ديالنا هو الربح ولا هذا، الهدف ديالنا هو نتولعوا البلية ديالنا اللي من الصغر هي كاينه، بغينا نحققوها، وهذا الشيء اللي كاين. وان شاء الله حنا موجودين اي مساعدة باش تزيد هذا الشيء للقدام. شكرا سي ادريس. الله يوفق السي عبد الحق، ونتمناو من الله ربي يوفقك ويوفق الجميع المتسابقين ان شاء الله، وجميع الهواة في كل ارض الوطن ان شاء الله وخارج ارض الوطن. هانتوما كما كتشوفوا يعني مكناس راه غادية كتزيد القدام، مستوى ديال ال loft اللي هو تبارك الله مستوى عالي. نتمنوا الله التيسير والتوفيق ان شاء الله. الله يوفق الجميع، واللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه ويتابونا معنا في la chaîne، والله يوفق الخوت وبالتوفيق ان شاء الله الى فيديو اخر مع loft اخر ان شاء الله.